السلام عليكم ورحمة الله. سورة نحل آية نمبر 14. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وهو الذي سخر البحر خاوم حايم بحر تأكلوا همزة كالكلا غادر كشدك لتأكلوا منه إظهارا منه لحما طريا طاك إخفى منكم مثلا استلاين أشراء كان نقول منكم لحما طريا وهذا دغام بيودنا منيشودا وتستخرجوا خاك كالكلا غادر كشدك منه إظهارا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها حلية حلية تا إخفى من جودا تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ضادك الكلام كمان يوتشلك من فضله يعني من بتبتغوا نرد باك كالكلام من فضله فاك إخفى من جودا ولعلكم تشكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.